حنا في اواخر العيد، في اواخر رمضان. غادي نديروا واحد الصابلي ان شاء الله بمناسبه العيد. كنتمنى لكم وللجميع الصحه والسلامه. اشنو عندنا؟ نبداو بسم الله. اولا عندنا دقيق 700 غرام، قد معبوره بالميزان. انا عبرت هنايا بالميزان 700 غرام. عندنا 200 غرام ديال السكر كلاص، سكر غبره بولبو. ميتين غرام. عندنا 100 غرام ديال الكاوكاو مطحون. وعندنا 250 غرام ديال الزبدة، 250 غرام. عندنا واحد الباكية ديال الفاني، وشنو عندنا مازال كتر؟ عندنا واحد المعلقه ديال قشور البرتقال مطحون كما اللي سيبت في واحد الفيديو سابق. وعندنا 2 بيضات، وعندنا كاس ديال الزيت 150 مليلتر. ودابا ما غنزيدو هذا الشيء حتى نخلطو هاد الزبده مع الدقيق مزيان. درت فيه واحد التقابي هنا باش نقدروا ودابا غادي نركبهم في الماكينه. باش هنا يغطي ليا وما يطيرش الدقيق. بسم الله. وغادي نخلطو كتر. دابا غنستعملو اليدين. دابا غنديروها في واحد البولصه. غندخلوها للثلاجه. درنا العجينه ديالنا ما بين 2 ديال البلاستيكات، طلقناها. عندنا هاد القالب غادي نقطعو به. بسم الله. درنا العجينه ديال الصابلي هنا، غادي نطلقوها بالمدلك. قياس واحد مزيان. دابا نقطع نشوف واش عندنا هنا.
عندي هاد الشكل. من بعد ما داب هذاك مزيان وغلا زدناه كاوكاو، كاس ونص ديال الكاوكاو، ودرنا فيه واحد المعلقه ديال شور ديال البرتقال باش تعطي داك النسمه ديالها واللون. ودابا غادي نديرو في هاد السيليكون، ما حدو باقي جاري مقصع. دابا هذه كانت تجمعات، غادي ندير الكويرات صافي. غندخلها الفران حتى طيب شويه تحمر ونخرجها. عندنا الشكلاط من بعد ندلوناه ونزيدو ليه واحد شويه الزيت. خليو هادي حتى تبرد، ندوزو نصايبو هادي. عندي كريم ديال الكراميل، غندير شويه هنا وغادي نلصق هادي. غنمشي معاه هكا حتى نساوي تلصق. من بعد غنديكوريوها بشي حاجه، تشوفوا غنديكوريه بالكراميل من الوجه. عنده هاد البليصه نعمروها. من بعد ما لصقناهم سخنا شويه تاع الكراميل وزدناه شويه ديال الكلوكوز باش يجمد. نديرو واحد الدميعه هنا فوق هاد. من بعد ما نشفت لينا هاد الحليوه غنديرو واحد شويه تاع الشكلاط هنا ونلصقو هادي غنخليوها بيضة هكا. ندوت شويه تاع الشكلاط بيض باش نزوقو نبدلو اللون ديال هاد الشكلاط الكحل. درت لي واحد القطيره د الزيت، شويه واحد المعلقه د الزيت. عندي واحد القريعه غنديرو فيها صافي. نخليهم دابا حتى يجمدوا ومن بعد نديرهم في الطوسيل التقديم. عندي شويه تاع حب الملوك، مرقد معسل، زدت معاه شويه ديال الاحمر، اللون الاحمر، وهذا زدت معاه اللون الخضر. قطعتهم طريفات صغار. غنزيد معاه شويه ديال النوغا، عندي النوغا، نزيدو شويه ديال الكاوكاو مهرمش،
وغادي نسخنو شويه باش يتماسك ينسجم. ها الصابليش ديالنا وجدو شكيلات شويه شويه من الحاجه.